كان يا ما كان في قرية صغيرة كان هناك ملك عظيم يحكم مملكة واسعة، وكان يكن احتراما كبيرا للعجوز الحكيم الذي كان يعد حكيم المملكة. كلما جاء العجوز الحكيم إلى القصر كان الملك يقوم من عرشه ويكرمه بكل تقدير. وفي يوم من الأيام شعر الملك بحاجة لمعرفة أمر كان يحيره منذ فترة طويلة. قال الملك: سيدي الحكيم، لدي سؤال من فضلك. أجاب الحكيم بابتسامة هادئة: أكيد أيها الملك، يمكنك أن تسألني أي شيء. سأل الملك بفضول: سيدي، من فضلك قل لي ما إذا كان سلوك الشخص هو الأهم أم علمه؟ رد العجوز الحكيم: أيها الملك العظيم، أعطني بضعة أيام ثم سأجيبك على سؤالك. في اليوم التالي ذهب العجوز الحكيم إلى خزانة الملك الخاصة، والتقط بعض العملات الذهبية من هناك واحتفظ بها في حقيبته. لم يتحدث أحد عن الأمر نظراً لمنصب العجوز الحكيم واحترامهم له. وظل العجوز الحكيم يكرر هذا الفعل بشكل متواصل لعدة أيام. كان يذهب إلى الخزانة يلتقط بعض العملات الذهبية ويحتفظ بها في حقيبته ثم يغادر القصر. حارس الخزينة أحد مستشاري الملك كان يراقب كل هذا بصمت. وفي أحد الأيام بعد أن لاحظ التكرار اليومي لهذا الفعل قرر حارس الخزينة إخبار الملك بما يجري. ذهب إلى الملك وأخبره بالقصة كاملة. في اليوم التالي عندما جاء العجوز الحكيم إلى القصر لم يذهب الملك لاستقباله كما كان يفعل عادة، ولم يقم عن عرشه. فهم العجوز الحكيم أن أمر أخذ العملات الذهبية من الخزانة قد وصل إلى الملك. رفع الملك حاجبيه وسأل بلهجة جادة: هل أخذت عملات ذهبية من الخزانة؟ أجاب العجوز الحكيم بهدوء: نعم، هذا صحيح. غضب الملك وسأل بنبرة غاضبة: لماذا فعلت هذا؟ ألا يهمك كرامتك واحترامك؟ هل يليق بك أن تتصرف بهذه الطريقة؟ ابتسم العجوز الحكيم وقال: أيها الملك، لقد تعمدت أخذ العملات الذهبية لأبين لك أمرا مهما. عندما علمت أنني أخذت العملات الذهبية دون إذنك لم تنهض من عرشك بالاحترام الذي كنت تظهره لي عادة. على العكس، رفعت صوتك وغضبت مني. علمي كان معي حتى قبل أن أرفع العملات الذهبية، وهو معي حتى بعد سرقة العملات الذهبية، لكن بمجرد أن علمت بسرقتي فقدت احترامي في نظرك. كنت تحترمني بسبب سلوكي، ولكن بمجرد أن تغير سلوكي تغيرت أفكارك عني أيضا ولم تعد تحترمني. هذا هو جواب سؤالك الذي طرحته علي قبل أيام. فهم الملك المغزى العميق من كلام العجوز الحكيم. أدرك أن احترامه كان مبنياً على السلوك الظاهري وليس على جوهر الإنسان. قام الملك من عرشه وانحنى للعجوز الحكيم قائلاً: أشكرك على هذا الدرس العظيم. سأحترمك الآن وأبداً، ليس بناء على سلوكك فقط، بل على حكمتك وعلمك العميق. ابتسم العجوز الحكيم برضا وأجاب: هذا هو الهدف من تعليمي أيها الملك. الحكمة تأتي من الفهم العميق لجوهر الأمور، وليس من السلوك الظاهري فقط. منذ ذلك اليوم تغيرت نظرة الملك للأمور، وأصبح يحترم الناس بناء على جوهرهم وليس على مظهرهم الخارجي فقط. وكان هذا درساً عظيماً تعلمه من العجوز الحكيم، درساً سيظل محفوراً في ذاكرته إلى الأبد. كما ترى في الحياة وفي حياتك، سنجد أن الحياة المحترمة مطلب كل شخص يريد أن ينال الاحترام في مكتبه ومنزله
ومجتمعه، ولكننا ننسى أن الحصول على الاحترام أولاً وقبل كل شيء يتطلب أن يكون لدينا سلوك جيد، لأن الاحترام لا يتم العثور عليه ولكنه يكتسب. يمكننا أن نكسب الاحترام من خلال سلوكنا الجيد وأخلاقنا الحميدة. إذا لم يكن لدينا سلوك جيد، فحتى وضعنا التعليمي وثروتنا لا يمكن أن يكسبان الاحترام. الاحترام الذي يبنى على السلوك الجيد هو الاحترام الحقيقي، وهو ما يجعل الشخص محترماً من قبل الجميع. حسن السلوك يعني أن تكون شخصاً مهذباً، لطيفاً ومنضبطاً. بعض الناس يتصرفون بشكل جيد بالكلمات الحلوة فقط أمام الآخرين، ولكن من الخلف يتحدثون بشكل سيء. هذا ليس سلوكاً جيداً، فالسلوك الجيد الحقيقي يظل كما هو أمام الناس وخلفهم. السلوك الجيد لا ينبغي أن يكون من الخارج فقط، بل من الداخل أيضاً. مهما كنا من الداخل عاجلاً أم آجلاً، فسوف ينعكس ذلك على الخارج. الأخلاق الحميدة ضرورية للغاية لكي يعيش الشخص حياة سعيدة، منضبطة وهادئة. يمكن أن تحقق النجاح في أي مجال من مجالات الحياة من خلال حسن السلوك، وسيساهم ذلك في خلق انطباع جيد في المجتمع، المدرسة، المكتب، الأصدقاء والعائلة. حسن السلوك يجعل حياتك أكثر متعة يوماً بعد يوم. الأخلاق الحميدة ليست فقط مجرد تصرفات، بل هي انعكاس لقيمنا ومبادئنا. عندما نكون صادقين، مخلصين ولطيفين، نشعر بالرضا الداخلي، وهذا الرضا يعزز من احترام الآخرين لنا. قد يعتقد البعض أن النجاح والمال يمكن أن يمنحان الاحترام، ولكن الحقيقة أن الاحترام الدائم يأتي من الأخلاق والسلوك الحميد. في كل موقف نواجهه في حياتنا اليومية تتاح لنا فرصة لاختيار السلوك الصحيح. عندما نتعامل مع الآخرين بلطف واحترام، نرسل رسالة قوية عن من نكون وعن قيمنا. الناس يلاحظون تلك التصرفات ويقدرونها، ومن هنا يبدأ الاحترام الحقيقي في النمو. على سبيل المثال، في مكان العمل يمكن للمدير أن يكون صارماً ومهنياً، ولكنه إذا كان يعامل موظفيه باحترام ولطف سيكسب ولاءهم واحترامهم. الموظفون بدورهم عندما يرون ذلك السلوك النموذجي سيسعون لتقليده ونشره بين زملائهم. هذا هو تأثير السلوك الجيد في بيئة العمل. في حياتنا الشخصية، عندما نكون متفهمين وصبورين مع أفراد عائلتنا وأصدقائنا، نعزز الروابط والعلاقات بينهم. هذا السلوك يجعل المنزل والمجتمع مكاناً أفضل للعيش، حيث يسود الاحترام والتفاهم. حسن السلوك لا يعني فقط الالتزام بالقوانين واللوائح، بل يعني أيضاً تقديم يد المساعدة عند الحاجة، والاعتراف بأخطاء الآخرين والتسامح معهم. من المهم أن نتذكر أن الأخلاق الحميدة يجب أن تكون جزءاً من هويتنا اليومية. يجب أن نسعى لتحسين أنفسنا باستمرار، وأن نكون مثالاً يحتذى به للآخرين. الاحترام الذي نحصل عليه من خلال السلوك الجيد هو أثمن من أي مكافأة مادية. في نهاية المطاف، علينا أن ندرك أن المعرفة ستمنحنا القوة، ولكن السلوك الجيد سيكسبنا مكاناً في قلوب الآخرين. الناس يتذكرون كيف جعلناهم يشعرون، وليس فقط ما فعلناه أو قلناه. لذلك، دعونا نسعى جاهدين لنكون أشخاصاً نتحلى بالأخلاق الحميدة، لأن هذا هو المفتاح لحياة محترمة وسعيدة. نتمنى لك حياة أفضل يوم بعد يوم.